الساكت قتل والناطق بخي رغما على أنف الميرة. سبحان الله. هل أفاد الساكتين سكوتهم؟ ما أفادهم. الموت مما لا بد منه. سبحان الله. من لم يمت بالسيف مات بغيره كما يقول الشاعر. ومن هذه الناحية الإنسان يقصر فيما يمكنه من أداء وظيفته الشرعية في سبيل الحفاظ على حياته. خاب فعلك. أمام الله أنت مسؤول، لا يمكن تجاوز عن ذلك.